إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خير نبي اجتباه وهدى ورحمة للعالمين أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وعلى من استنى بسنته واهتدى بهديه واقتفى أثره وسار على نهجه إلى يوم الدين. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أنزلته في كتبك، علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تغفر ذنوبنا، أن تيسر أمورنا، أن تختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، أن تحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بقدرتك وعظمتك وعزتك أن نغتال من تحتنا. وبعد، أيها الإخوة الأحباب، أيتها الأخوات الكريمات، وعدتكم في الجمعة الماضية أن نقف في خطبتنا اليوم أمام هذا المشروع النبوي وهذه الخطة التي أعلن عنها النبي صلى الله عليه وسلم بمجرد أن وصل إلى المدينة المنورة. طبعا ليس هذا بغريب عن نبي أصلا منذ الأيام الأولى من بعثته ذكره الله عز وجل بأنه مكلف بمهمة أخلاقية بالدرجة الأولى قبل أن تكون مهمة تعبدية، وإن كان الأخلاق من العبادات، الأخلاق عبادة من العبادات. فقلنا أنه عندما وصل المدينة المنورة والتقى مع هذا الحبر عبد الله بن سلام رضي الله عنه والذي سيسلم، فساق لنا هذا الحديث حيث قال: أول ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يعني يصل المدينة: يا أيها الناس أطعموا الطعام، أفشوا السلام، صلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلون جنة ربكم بسلام. هذا هو عنوان خطبتنا اليوم. هذا الكلام أيها الإخوة يذكرنا بالآية التي نزلت في سورة نون، وسورة نون من السور المكية التي نزلت في بداية الوحي. نحن نعلم أن أول ما نزل وهو اقرأ باسم ربك الذي خلق، الآية الأولى من سورة العلق، ثم بعدها تأتي يا أيها المزمل، يا أيها المدثر، ثم والضحى، ثم تأتي سورة القلم. وسورة القلم وقفنا عندها مرة: نون والقلم وما يسطرون، تكلم عن القلم، الكتابة. وأول ما نزل القراءة: اقرأ باسم ربك الذي خلق. باش تعرفوا أن هذا الدين، بماذا تميز هذا الدين أيها الإخوة؟ منذ اللحظة الأولى تميز بالقراءة والكتابة، تميز بالقراءة والكتابة. اقرأ باسم ربك الذي خلق، أيوة. وقلنا أن القراءة تكون بسم الله ولله ولمعرفة الله، هذه كل معاني تدور حول القراءة بسم الله. ومباشرة بعدها، لأن القراءة كانت موجودة، كان الناس يقرؤون قبل الإسلام، كان الشعراء ما شاء الله، كان الشاعر لا يكتب، يعني أمي بمعنى الكتابة، لكنه يحفظ الشعر، بل حتى يعني هو يؤلف الشعر،
فكان العلم والمعرفة، كان العلم وكانت المعرفة عبارة عن الحفظ، عبارة عن الحفظ. لكن العلماء اش كيقولوا؟ العلم صيد، زيد اش قالت لك الوالدة، والكتابة قيد. راه عندهم تبارك الله عليها هي اللي قررتوها، أديبة وشاعرة وما شاء الله عليها. العلم صيد والكتابة قيد. إذا أنت صيدتي واحد الحجلة وما قيدتيهاش وما ربطتيهاش غطير لك. عندك معلومة، تعلمتي معلومة، اكتبها. سيرتو الآن سونتوس يعني قاعدنا هذا شد تسويت وكتب في لانوت، لكن المعلومة غتمشي لك. الناس العلماء كانوا كيجلس وهو ناعس نايم، كتجيه فكرة كينوض من النعاس وكيكتبها. فلذلك تفهمون نون والقلم وما يسطرون. باش الإسلام هنا غادي يتفرد، يفاسو ديستانغي، غادي يتفرد على المعمول به. المعمول به أن العالم هو الذي يحفظ كثيرا. Le savant, yani avant justement la révélation, le savant était celui qui apprenait beaucoup. Il avait une tête pleine. L'islam, il va se distinguer dans le savoir. Il va bien sûr reconnaître yani, l'apprentissage en tant que tel, mais en même temps, il va faire allusion à l'écriture. La science, c'est vrai, c'est la lecture, mais c'est l'écriture. فهنا في سورة نون، ماشي موضوع خطبتي يعني هذا، في سورة نون تجدون وإنك لعلى خلق عظيم، نفس المعنى. أفشوا السلام، أطعموا الطعام، صلوا الأرحام، تندرج تحت عنوان ماذا؟ عنوان وإنك لعلى خلق عظيم، الأخلاق. ثم عندما أوحي إلى النبي عليه الصلاة والسلام لأول مرة، تعرفون هذا، فخرج من الغار خائفا مذعورا، دخل إلى بيته إلى خديجة، زملوني زملوني دثروني دثروني. ما معنى هذا الكلام؟ غطوني غطوني. لأول مرة يشوف جبريل وضمه إليه، تعرفون القصة. فخديجة رضي الله عنها قالت له مالك؟ أنا الزوجة الصالحة، الزوجة أخويا هنا اللي كتنفع في المطبات الهوائية، في لي زون دو توربولونس. ملي كتكون الحالة ماشي هي هذيك تما كتبان الزوجة الصالحة. قالت له اش غتقول له؟ غتذكروا بالمهمة وإنك لعلى خلق عظيم. فتقول له كلا والله لن يخزيك الله أبدا يا ابن عم. كلمة يا ابن عم فيها ما فيها من اللطافة. كلا يا ابن عم، cher cousin, alors que c'est son mari. Cher cousin, أيوة، non, Dieu ne va pas t'abandonner. لا يخزيك الله. لماذا؟ لأنك إنك لتصل الرحم. نقرأوها بعدين. صل الأرحام، لتصل الرحم وتعين على نوائب الحق وتعطي المعدوم أي الفقير. Finalement, ça tourne aussi, يعني أمنا خديجة lui a rappelé cette mission sociale, cette mission morale, cette mission comportementale. Aïwa, quelqu'un comme toi qui a cette particularité d'être bien, d'être bon, ne va pas être abandonné par Dieu. Sache que, alors que Sidna Nabi Majal Ma'arafsh, il ne sait pas que le choix du ciel a été fait sur lui. Quoique, alors le choix, Rabbil Alamin a choisi Sidna Muhammad Mashi, حتى الغار. راه وكتبت اسمه على ساق العرش أحرفا. راه الجنة في الباب ديالها مكتوب فيها لا إله إلا الله محمد رسول الله. علما أن الأنبياء 124 ألف نبي، 124 000 prophètes، ولكن un prophète préféré اللي هو سيدنا النبي، يعني الله سبحانه وتعالى قرن اسمه إلى اسمه، يعني وضعه في الجنة. يقال في الأثر أن آدم عليه السلام لما عصى آدم
ربه لكن تاب فتاب الله عليه، خرج من الجنة لأن الله سبحانه قال ما تاكلش من ذاك الشجرة. ماشي المرأة ديالو قالت له جيب لي ذاك التفاحة، وماشي التفاحة، باش نكونوا واضحين. حنا يقول لك التفاحة لأن هي هنا ها، وكنوريو هذه التفاحة اللي واقفة لنا هنايا ما عندهاش علاقة. وأن المرأة قالت له جيب لي ذاك التفاحة إذا أنت رجل، ومشى جاب ذاك التفاحة. لا ماشي هكذا، بمعنى أن المرأة اللي خرجت على آدم وخرجته من الجنة. كاين طائفة تقول هذا الكلام، نحن لا نقول هذا الكلام، إنما آدم عصى، رب العالمين أعطاه أمر قال له ما تأكل، كل من الجنة كلها واشرب منها كلها إلا هذه الشجرة. سبحان الله العظيم باش تعرف الإنسان. ولكن إبليس جاء، إبليس قال له يا آدم أو يا آدم علاش ربي قال لك ما تاكلش من ذاك الشجرة؟ لأن كل شيء اللي كاين في الجنة ما يسوى والو قدام هذه الشجرة. علاش؟ لأن ذاك اللي تمنها إما تكون ملك، أيوة، ولا تخلد ما تموتش. عجيب، يعني الموت هذه دائما كتخوف بنادم. فقال له غتخلد، tu vas t'éternaliser comme on dit, ولا tu vas te transformer en ange. فدله بغرور وأكل من هذه الشجرة. المهم آدم عندما عصى فأراد أن يتوب. ماذا قال في الأثر القصة يعني؟ فحاولت البحث على مدى صحتها لكن ما لقيتش اللي كيضرب فيها، فهي على كل حال في مجال يعني الإخبار من لا شيء عليها. فقال بالله عليك يا ربي بحق محمد أن تغفر لي. آدم ما عارفش محمد وما عارفش سميته، بحق محمد أن تغفر لي. فقال له وكيف عرفت محمدا؟ Comment t'as su quelqu'un qui s'appelle Mohammed? قالوا لأنك عندما خلقتني quand tu m'avais créé j'ai regardé, j'ai vu لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذه النبي ديالكم الذي يحن إلى رؤيتكم، celui qui a envie de vous voir comme on a dit la fois dernière. أعود أيها الإخوة. إذن دائما الورق أو سميته ورقة الطريق، نتكلموا بحال كيتكلموا ورقة الطريق، ما نحبش أنا هالكلام هذا، خرجت عني ورقة الطريق، شفناها هنا وشفناها هنا وشفناها هنا. المهمة النبوية، المشروع النبوي، le projet, la mission de qui? Du prophète. Dieu l'a chargé. Aïwa. Enfin, quand il veut la charge d'une mission, quand il veut résumer cette mission, les premiers mots qu'il utilise, ils vont dans le sens de la morale. وقلنا أنها خديجة قالت له أبدا parce que tu es d'une moralité éminente وإنك لعلى خلق عظيم. نرى أيضا هذا أيها الإخوة في خطاب سيدنا في التلامذة ديال سيدي النبي، التلامذة ديالو، والتلامذة ديالو الأولى شكون هما؟ الصحابة. نرى نأخذ واحد تلميذ نجيب وهو جعفر ابن أبي طالب، تعرفونه. جعفر بن أبي طالب يعني دار في واحد الحالة صعيبة. Il s'est trouvé dans une situation très délicate. Il est en face de quelqu'un qui considère que Dieu a enfanté, le roi Najashi, il considère Jésus comme Dieu, ou le fils de Dieu, à la kulli hal. Comment il va l'aborder? Comment il va lui parler? D'autant plus que les Mécois ont envoyé derrière lui une délégation, Amr ibn al-As, une délégation pour le récupérer. Amr ibn al-As كان معاه عنده علاقة مع النجاشي. Il y avait une amitié entre lui et le roi. يعني tous les éléments étaient في الحقيقة en défaveur de Sayyidina Ja'far. فقال له vas-y résume-moi le message de votre prophète. ما غاديش يقول له الكلام اللي فيه الخلاف، ما يروحش للخلاف، غيتكلم على لا ميسيون سوسيال دو بروفيت. كنا في جاهلية، فيأكل منا القوي الضعيف
ونقطع الأرحام ونأكل الدم وكل شيء في قضية يعني فبعث الله فينا رجلا نعرف حسبه فدعانا إلى صلة الأرحام والإحسان إلى الجوار وكل الأعمال الاجتماعية. Donc il lui a dévoilé en quelque sorte. Et le côté, le côté moral et le côté comportemental, c'est un côté commun entre toutes les religions, entre toutes les philosophies, toutes les convictions, toutes les philosophies. C'est quelque chose d'universel. Nous avons une particularité en matière de dogme. Nous avons le haram ou le halal. Ja'far ma rahch le haram ou le halal. Le haram ou le halal ne concerne que les concernés. Les concernés, c'est qui? Les musulmans, les pratiquants. À peine tu le croises, il n'est pas musulman, il n'a pas la foi, et tu lui déroule la liste des interdits. هو خطية يا خويا واش interdit. خلي بعدا ياخذ الإيمان. خلي ياخذ الإيمان. Les interdits جاوا في المدينة. Les interdits إخواننا الكرام جاوا في المدينة 13 ans plus tard. اللي كانوا في مكة, ceux qui étaient à la Mecque parmi les compagnons avant le départ à Médine, qu'est-ce qu'on leur demandait? On leur demandait d'adhérer à la foi universelle. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Dites qu'il n'y a de Dieu que Allah et vous serez sauvés. وفين العبادات ما زال وفين المحرمات ما زال. ياك شفنا الناس كانوا كيشربوا الشراب في المدينة في مكة المكرمة وكانوا كيقمروا يعني سميتو الآخر الميسير والربا كانوا كيتعاملوا بالربا. لكن الإسلام قال هذا الكلام هذا بعدين نوصلوا ليه بعدين سي با ميتنون. on va pas واحد من لي كونفيرونسيي تاعنا كيقول on va pas encombrer le musulman avec plein d'interdits. خلي déjà on travaille la foi, نخدموا القلب, نخدموا الإيمان, نخدموا العقيدة. إذا العقيدة تمكنت من القلب, une fois que le dogme envahit le cœur, eh ben خلاص, vas-y, on va travailler l'amour de Dieu, on va travailler l'amour de son prophète. Et une fois qu'ils aiment Dieu et ils aiment le prophète, yani masha'Allah, quand on aime quelqu'un, qu'est-ce qu'on dit? On le suit, yak. Quand on aime, on compte pas. ولا لا؟ كتلقى السيد مسكين مكمل ما عنده تفرق لا جوج, لكن تقول له مرتو ايوا الحاج بغيت هذيك, يمشي يتسلف ويجيبها. علاش؟ باسكو يحبها. حسي سا ان الحبيب للمحب مطيع. هكذا كديروا كل شيء ياك ولا لا؟ ولا غير انا؟ يمكن غير انا لا؟ لا فين تبع انا عمر, انت فين تبع انا؟ سيرتو الحب تاع الكبار هذو تاع الحجاج, حب صلب يعني حب قوي. بيان سور الحب هذا, الإيمان مبني على الحب. ثلاثة من كن فيه أو ثلاثة أو يا سيدي عرف بهن حلاوة الإيمان. ثلاثة من كن فيه عرف أو وجد بهن حلاوة الإيمان. Trois choses. Celui qui les a goûtera à la saveur de la foi. ما هي؟ أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. اسمعوا مزيان, أحب. ما معنى أحب في اللغة العربية؟ سي عبد الحق, صيغة مبالغة بمعنى أنك تحب حوايج أخرين. سي نورمال. ربي قال لك ماشي حبني أنا وحب النبي وما تحب تا واحد. سا سغي تخو تو دوموندي. ما يمكنش. كتحب راسك, كتحب مرتك, كتحب والديك, كتحب الخدمة, تحب الفلوس, تحب الجاه, تحب السلطة, تحب الخدمة, بزاف د الحوايج. Nous aimons beaucoup dans cette vie. Alhamdoulilah, la vie il est attractive, comme on dit. Nous aimons beaucoup de choses dans cette vie. L'argent, le poste, بزاف de la fortune. ولكن Dieu t'a dit, mets de l'ordre dans cet amour. Il ne t'a pas demandé d'aimer Dieu et son prophète et de détester.
les autres choses. Là, Dieu, met Dieu et son prophète fait la tête et après tu places ce que tu veux après. Là, كاين مور لي بروفيت. اش كاين مور لي بروفيت؟ الوالدين. عندك تحط مع المرأة تجي ابخي الوالدين. عندك تغلط عندك تغلط. باسكو إذا كانت مربية ومؤمنة وتربت في الإيمان غتقول لك واخا تبغي أنت تحطها تقول لا تعرف اش غير انتيا بعد الله والنبي كاين انتيا تقول لك لا مسيو بعد الله والنبي كاين باك وامك. اللي عنده مرأة من هذا المعدن يحاول عليها. اللي عنده هذا المرأة بهذا المعدن كتقول له moi je viens en quatrième position. Dieu, son prophète, باك وامك ثم نجي أنا. فوالا هكا شي واحد كيقول لا روحي لسانكيام لسيزيام كاين الفلوس كاين الخدمة كاين الأولاد كاين كذا. قالوا من قبل الأولاد أصاحبي. قالوا من قبل الأولاد اش يقول لك لا أنا نحب أولادي ومنين جبتهم هاد الأولاد؟ تقضيتهم ولا؟ المهم أيها الإخوة نعود إلى قضية إيش؟ الأخلاق والمعاملات. الأخلاق والمعاملات. فرأينا هذا في البيان الأول إن صحت الكلمة عندما وصل الزعيم إلى المدينة. البيان الأول premier communiqué أفشوا السلام répondez la paix. وريبوندي لا بي خونا كما قلت لكم مرة ماشي ديت السلام عليكم. راه السلام عليكم on le dit. Répondez c'est pas dire السلام عليكم. Répondez c'est انشروا نشروا السلام. Répondez la paix. Pourquoi j'insiste sur ça? لأن للأسف الشديد أيها الإخوة on ne fait pas attention à ce qu'on dit, à ce qu'on fait. Parfois, même en étant des musulmans, des croyants, tabarakallah, ce que nous disons et ce que nous faisons, il est en contradiction avec cette mission qui consiste à répandre la paix. À répandre la paix. فهنا إخواننا الكرام répondez السلام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الأخلاق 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 يا رعاكم الله. La morale, la morale, la morale. Et c'est ce qu'a dit le prophète alayhi salatu wassalam. Et ce qui a séduit avec le rabbin pour qu'il suive le prophète alayhi salatu wassalam. Eh bien, ikhwan al-kiram, mettez de l'ordre un petit peu dans votre vie. Parce que on accorde beaucoup d'importance. العبادات. Oui, العبادات. سواء كيصلي الفجر كيصلي الظهر في وقته كيصلي الاوقات الخمس كيصوم الاثنين والخميس يعني كيخاف الله كيقرا القران ولكن sur le plan moral il est nul. سمحوا لي بالكلمه il est nul. La morale c'est quelque chose qui s'affiche sur le visage ماشي زعما سميتو la morale c'est quelque chose le sourire fait partie de la morale. C'est une aumône. الابتسامه صدقه. أنا ملي كنتلاقى مع خويا وكيبتسم لي في وجهي كننشرح والمشاكل ديالي كننساها. أما ملي تلاقى مع خوك يلا صليت معاه وعبوس شوف فيك هكذا يعني وكأنه يا أخي مالك كسكيلا قال السماء كئيبة وتجهم الياب ماضي قلت ابتسم يكفي التجاهم في السماء. قال لك هذا البوète قال le ciel est gris. Vas-y, arrête de sourire. Je lui ai répondu, yani le poète, je lui ai répondu, mais laisse le ciel yani, être gris. Vas-y, souris يا صاحبي. Vas-y, souris. احنا عندنا بالعكس الابتسامة عيب. ومن كنلقاو واحد كيضحك عيب في حين أن سيدي النبي عليه الصلاة والسلام أغلب لحظاته مع الناس الابتسامة. سيدة عائشة رضي الله عنها كيف كان خلق النبي في بيته. Comment il est quand il est avec vous à la maison. Non, on sait comment il est avec nous quand il est يعني à la mosquée. Mais quand il rentre à la maison, qu'est-ce qu'il dit? Comment il est? فقالت il ressemble
à l'un d'entre vous كان كأحد منكم كني با سبيسيال إلا أنه كان ما سمعتش بساما. ما معنى بساما عبد الحق؟ ماشي باسما، ماشي باسما، بساما. ما معنى بساما؟ كثير الابتسامة. فين؟ في الدار. اضحك مع مرتك يا حبيبي، اضحك مع أولادك، قشب معاهم، العب مع أحفادك، عيشهم. وكذلك أيضا عندما تكون خارج يعني هذا، وهذا أيضا من الأخلاق. على كل حال هذا الموضوع يحتاج منا أن نقف عنده مرة أخرى، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا، أن ييسر لنا أمورنا. اللهم ارحمنا إنك بنا راحم، لا تعذبنا إنك علينا قادر، الطف بنا فيما جرت به المقادير يا عز يا غفار. اللهم إنا نسألك يا أول الأولين، يا أخي الآخرين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، نسألك يا ربنا يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، نسألك يا ربنا أن تحفظ الإسلام والمسلمين في هذه البلاد. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين في هذه البلاد. اللهم من كان يريد بالإسلام والمسلمين شرا فاجعل كيده في نحره، ومن أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير. اللهم اجعل هذا البلد أمنا وأمانا، سلما وسلاما لنا ولغيرنا، واجعلنا فيه من الآمنين يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.